أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله وفي رسول الله وخليفته بلا فصل أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي الحجة الله على الخلق حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم صل على محمد